السلام عليكم، كيدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة في هذا رمضان، ما يغلبكمش رمضان ولا غلبتو ما يكون. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، ما خصكم حتى شي حاجة. اليوم بغيت نشارك معكم شي فطاير كيجيو خفافين لداخل وهشين بالعجينه، كتحمق سهلة. وغادي ندير معكم جوج تشكيلات، ها هي بحال الكرواسه، حيت واحد المربعه واحد بحال الهلال. شتي كيجيو من بعد ما خرجتو من الفران محمرين هشاشين للداخل، نتوما كتشوفوني اما كيجيو للداخل هشاشين بحال البيتزا. هاد العجينة كدير حتى البيتزا، ما كتكش، ما فيه شوية، ما فيهش بزاف المكونات. يلا خليكم معايا نشوفوا الطريقة العجينة. عندي هنا واحد الكاس غادي نديرها عامر بالحليب وغادي نديرها دافي، والكاس ديال الماء عاود دافي بحال غادي نجوج. الا بغيتو تضاعفوا الكمية ديري جوج ديال الحليب جوج ديال الماء، غادي تجيكم بزاف. الا بغيتو، انا درت غير واحد صافي. غادي ندير الطحين على حساب الماء، على حساب الطحين واش كيشربوا ولا لا. المهم على حساب. بعد ما درت شوية الماء، الخميره وشوية الزيت، هكا يجي العجينة ديالي جات يا سلام، خفه مخفه سهلة هشه لداخل. ايوا صافي، غادي نخليها ترتاح. ودابا غادي نديرها الخضر. عندي انا المكور، الفلفله، خيزو ولا الجزر وشوية البصل. صافي غادي نقشرهم ونطحنوهم هنا ف l'hachoir. بعد ما طحنو غادي شوية الزيت نديرها تشحر، وعندي الكفتة ديال غادي نديرها الدجاج، غادي نطحنوها ف l'hachoir حتى هي بحال الكفته. الا بغيتو تستعملوا الكفتة ولا الطونه ولا thon fiche اللي بغيتو. صافي هي من بعد ما طحنتها الكفتة صافي غادي نديرها مع الخضر ديالي. من بعد ما تشحرت غادي ندير عندي هنا، صافي غادي نجيب التوابل اللي كتفضلوا نتوما اللي عندكم. انا عندي هنا الخرقوم، الابزار، القزبر يابس، الملحة وشوية الخرقوم. من بعد ما تحمرات الحشوه ديالي طايبه، غادي نزيد شي شوية ديال الفرماج الفوق باش تي شوية مهلوكه، باش زعما تجمع ليا الخضر ما بقاش يتفتت بزاف العجينة. صافي غادي نرش، وقيله هادي بغيت نرش هذاك العجينة ما كتحتاج الطحين، جيت ما كتلصقش، جات مخفوفه لداخل مرخوفه ما كتلصق ما والو. غادي ندير غير شوية الزيت على جانب، ومن بعد ندير شي شوية في يدي باش ما يجينيش هذاك القشرة الفوق، وصافي باش ما تنشفش ليا. صافي غادي ندير الكويرات بحال رغايف. المهم اللي كتفضلوا نتوما، كبارين صغارين، هذاك الاختياري. والله الصوت، عفوا صوت الولاد، واخا كان نهرب منهم كيجيو عندي. صافي غادي نقرصهم هكاك رقاقين باش فوقاش نطوي ما كيجيوش المعجنين لداخل. غادي نقرصهم مزيان، كما كتشوفوا كيجيو كبارين. غادي نقصهم منهم جاونا كبارين بزاف بحال شي رغيفه. صافي غادي نجيب نقطعها، غادي نقطع واحد الجناب ولا ندير الحشوه الاول والنص غادي نطوي على الحشوه باش ما تخرجش ليا. وغادي الجهة الاخر غادي نقطعها في القطاعه باش يجي شكل ديالو الفوقي décoré زعما مزوق. جاتني كبيرة، ولكن غادي نجمعها، غادي نجبدها شي شوية ونقطعها للجناب باش ننقص منه هذاك العجينة. واخا كتعاودي ليه خفيفة ما كيتقصعش في الاخر، حيت ديال الحليب وداكشي. بعد ما قطعت منه في شي شوية، غادي نجبد شي شوية الجناب باش حتى هذا الجناب غادي نقطعهم شي شوية حيت جاوني كبارين. دابا كيجيو فوقاش يتنفخوا في الفران كيجيو كبارين عاوتاني. غادي نجيب واحد الشكل اخر، غادي ندير بحال مربعه وغادي نقطع على جوج. كيجيو الشكل ديالهم زوينين بحال كرواسون، بجوج بيهم الشكل ديالهم زوين. الا بغيتو ديروا هذا الشكل هادي ولا الاخر، ولا ديروهم بجوج، حيت هذاك ساهل حتى في الطويه. غادي ندير العمارة في الوسط ونجيب هذاك الاخر ونشد العمارة، وهذاك الاخر غادي نديرها الفوق. ولا العجينة خصها تجي رقيقه احسن باش ما كيتعجنش لداخل. لان المهم انت كتشوفوا بعد ما ساليت صافي. غادي نعاود معكم هذاك جهة اخرى. المهم شكرا على المشاهدة واخا قليله. المهم ما تنساوناش اللايكات عافاكم فضلا وليس امرا، حيت كيف كتفرجوا ولكن اللايكات ما كاينيش بزاف. ما تنساوش اللايكات، partage الفيديو مع اصحابكم والعائلة ديالكم فضلا وليس امرا. الشكل كيجي واعر. غادي نزيد معكم واحدة اخرى حتى هي نقصت بها شي شوية، جات شوية هي هذاك، غير انا نحاول نديرها الشكل الهلال باش تجاني مقاده مزيان. صافي انا ضروري غادي نقص شوية من هاد الجناب هادي، حيت ما تفسدش العجينة، حيت ما فيهش الخضر حتى لا. ها هو الشكل النهائي كيجي يا سلام. ايوا شكرا بزاف على المشاهدة. ايوا نديرو بابيض باصفر بيض مع الحليب، الا بغيتو ترشوا مع شي حاجة هو هذاك. ايوا السلام عليكم، فيديو الاخر ان شاء الله.